بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الجمع الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يشرفني الوقوف أمام هذه القامات الفكرية والأدبية، كل في مقامه واسمه، وسعيد بالمشاركة في هذا الملتقى، ملتقى حضور الصحراء في السرديات الجزائرية، السرديات التي ربما قبل 10 سنوات هذا الفضاء الصحراوي كان يكتب عنه رشيد بوجدرة، الحبيب الساحو، غيرهم ممن وفدوا إلى توات وكتبوا عنها. الآن الحمد لله نملك كتاب يكتبون من الصحراء، نملك الزواني، نملك عبد الله كروم، نملك مجبري وعبد القادر ضيف الله وجميلة الباوي، الكثير من الأسماء، وهذا يشرف السرد الصحراوي. وسعيد ايضا بهذا الكرم، هو يعني كرم القائمين على هذا الملتقى الذين اتاحوا لنا هذه الفرصه، يعني حضور الشعر في هذا الختام. لي قصيدتان اشارك بهما، قصيده حول هذه الصحراء، صحراء تواد، وقصيده هي يعني طلبها الاستاذ عبد الله كروم، وهي من أحب القصائد إليه. قصيدة الأولى من شعر الملحون نقول: سمعوا مني ضمى بدات بسم الله الرحمن، نمدح بيها بلادي تواد تيدي كلتو قرارة، هاد البلدايا سامعين مشهورة بالوليان، منهم سيدي بالكبير من ضوى من الغمارة، منهم مولى عبد الله بمقامو في رقان، وكل قصر عندهم قام يقيموا ليه زيارة، في ذاك اليوم يجو ضيافين كرموا بالقدحان، وتلقى الزهو فيها صناف بارود طبل وطارة، كي نتأمل في ذي القصور نتفكر ناس زمان، كيفاش اختاروا أرض بور حفروا فيها فقارة، بطولها تشبه السلسلة ومنظومة بالحسيان، في وسط الرق مشكلة وكل حاسي عنده قارة، ما هيجري في كل قيس مديديك عطشان، صافي يغوي عندو حسيس كي بربر من القسارة، وجوك الجنة يا ناظرين بيهم قلبي نشوان، ظل النخلة باهي حنين يبرد من الحرارة، فيهم التمر شحال زين خير من كل الوان، أرطب يابس وبين بين كولو قسم البشارة، وين حكايات اللولين في حرب يحمد وسفيان، عويشة حواش ترمات تيني سمتو عنقارة، وين كلمات ظريفين رقدو بيهم صبيان، ونغمة فيها الله الله يا سيدي بوتادارا، وين طبيقات مزوقين بدعوا فيهم نسوان، وسط التابوت مخبيين بيهم سترو العدارة، في ذي البلدايا قاصدين مدارس للقرآن، وعلوم الدنيا والدين وقصايد للشعارة، المخطوطات مجونين شهدوا في كل مكان، على ميرات السابقين مالين الحضارة، كنز الكنوزة باحتين في كسام وبوزان، زيد ملوكا وتمنطيط وأقبلي المنارة، بزغ منها شيخ الشيوخ بالعالم المبان، يهدي في الظلمة للطريق مثلتو للبنارة، في أنس قمير القنديل الشيخ سيد الحسان، بالتواضع والكرم وديك البسمة مسرارة، والدباغي للسايلين يقنع بالبرهان، في جوابو علم سايل مولا حجة بالتارة، الشيخ العالمي في زاقلو رصة للعمركان، مولاي الحاج متاسفة وتفقه بالمحاضرة، والله يرحم سيد الحبيب والسي حمي العيان، والحاج عبد القادر ترك فينو من ناس المارة، والشيخ المغيلي سبق من جاها مثل مسان، وارفع ريوس الهايبين من اليهود الغدارة، ناظم تلقول بعمر حياكم يا الاخوان، جلو لسمو بني عيش نسبو مقصد فخارة، نختم نظمي ونصلي على سيد الاكوان، نرجو يشفع فينا غدا والناس وقف حيارة. أما القصيدة التي طلبها الأستاذ عبد الله كروم في حبها كثير من هذه القصيدة، كانت بمناسبة المشاركة في الملتقى الوطني للشعر الملحون بولاية الجلفة، وكانت هدية حقيقة للصديق المذكور في هذه القصيدة. نقول فيها: هاد الفارس جاي من تواتر راك بعود شواقو، وقالت ليه الجلفة رواح، من بيج عوام من حبيبو من عز رفاقو،
صالح ربح وجه الرباح، جاي موكل بالسلام من عند شيوخ نساقو لهل المعنى دوك الفصاح. الشلالي معروف من شعارو تعرفت عشاقو، عاشق جنية من الملاح، والبوداوي في مقام بالولاية حقق تحقاقو، راكب سمه وجوف المداح، ويداو علي سعدو من سقاه معاني ترياقو، قولوا راح لراحة الرواح. فن القول فن القول عظيم ما يفقه غير اللي داقو، وتكبد في ساحته جراح، يا داخل بحرو سال عنه غواص عماقو، واحذر من المواج والرياح، والداعي بالقول والداعي بالقول خير من طاقو تف بساقو، يصدع ودنيك بالصياح، يجبد الحروف لا غنى تتساوى في شداقو، والمعنى بحماقته قباح، من القعرش قريب كل عاكز يهوى تملاقو، ويعدد نفسه مع الرجاح. هات ساقي طاس القام تعني بمذاقو، نسيني الهموم والقراح، ساميني وعزف لي نغايم باللطف رقاقو، وسد لي ذاك الجناح، الخالق بهاه غير نضرة من ضير ماقو، تحشم منها شمس الصباح، كرفني بهواه في عبايا متنت وطاقو، جرح لي قلبي باللماح، كيف نقد نبوح للخلايق بسرح داقو، ونوارو صهبا في قداح، كاسي شهي كاس والحدايق ترجع تدفاقو، ودا ساحي نبت الدواح، وين السم الرياض بالعطاير من طيب عباقو، يغني على الورود في البطاح، خبل لي الحروف في وصاف وقوالي داقو، ومحالي نقطو من اللواح، بعد وصالو صد بالجفاش على النار فراقو، وشلوش قلبي بعد ما ارتاح، فرفر بالجنح انطار خلا روحي تشتاقو، وتبات ناجيه بالنواح، تتخسر وتنين تايقال ضراف تروناقو، تترجاه يعود للمراح، آمك مول الزين يا بدر نور داج غساقو، سكب نوار السعد والفراح، وسقيني قمصال هات كاسك نرشف مدهاقو، طربني بنغايم الصداح، سفيه القوم اليوم في المجالس عنقر حواقو، ووجههم في عايلو كلاح، يتفاخر بموالفان يا ما يحمد رزاقو، ويتعنطر بخصايل الجياح، ما يرحم مسكين والغشامة من طبع خلاقو، ما يسمع من جاه بالنصاح، تابع زيغ هواه في المسايل يحكم بحماقو، من غفلات وقلبو قساح، وحكيم القوم دليل في الخزاين ستف وراقو، ما يقدر يرشد للصلاح، هاين بين الناس ما بقى من يفهم تلباقو، حاير بين الجد والمزاح، جلو البني عيش يا سايل عن نسب عراقو، في الملحون ركايز وصحاح، ختم بصلاتو على النبي محمد رشاقو، راجع عفو الله واسمح، والسلام عليكم.